Captain Boy. ايه ده؟ وانا امتى هلعب اللعبة الجديدة بتاعتي؟ صلاح. نعم. العب معايا. لا. ليه لا؟ هو كده. مش ماما قالت لنا ان احنا لازم ننظف الأوضة؟ طب احنا بقى هنعمل challenge عليها، هنشوف مين اللي خسران هو اللي هينظف الأوضة، اللي كسبان مش هينظف ولا حاجة. ماشي، وتعالي نشوف يا بس ايه ال challenge. هوريك. ماشي. ازيكم يا جماعة، انا النهاردة قدام محل هدايا زي ما انتم شايفين. انا مش عايزة يعني انضف الأوضة بتاعتي، فانا عملت challenge ان انا هجيب لعبة عشان انا اكسب وهو ينضف الأوضة. يلا let's go. تفتكروا هجيب ايه بقى؟ تعالوا بقى نشوف الحاجات بتاعت ال challenge دي. لا توكسي ساعة، انا رايحة عند الحتة دي. تفتكروا بقى اجيب ايه بقى؟ دول كتير قوي، دول كتير قوي. بصوا بصوا، ايه هي؟ اهي انا عرفت. بوم بوم بالون، بوم بوم بالون. تعالوا بقى ناخدها معايا، هي دي اللي انا كنت بقولك عليها. يلا تعالى. بوم بالون. ايوه البوم بوم بالون. يلا نلعبها. الاول بس نقول ازيكم يا جماعه، احنا النهارده هنلعب البوم بوم بالون. دلوقتي هنفتحها وهنشوف. تعالي. لا. لا. يلا يلا نشوف. احنا محتاجين البتاع اللي في النص بس. عشان كده انا بفتحها. دي ال sticks اللي احنا كنا بنتكلم عليها اللي بتتحط في الجناب عشان نعرف. ايوه. نعمل بتاع. هات ال الكليب ده اللي بيتحط هنا عشان نفتح. يلا. Okay. ووو. اللي بينزل عليه الرقم. أيوة. بيكون الرقم بتاع اللي كام احنا مرة؟ لازم نعمل. ده كام مرة يعني. Okay. يلا لازم تخش من هنا كده. ماشي. انا اللي وننفخها هنفخ. من جوه. انا لازم ننفخها من هنا عشان تكون جاهزة. يلا اربطها. محتاجين نربطها. يلا. يلا تعالى نحطها هنا. هنبدأ كده الأول قبل ما نعمل rock paper scissors. لازم الأول نحط نحط ال sticks. أيوة okay يلا. لازم تحطيها بالصف ده، ماشي؟ لازم الناحية دي. تعالي، خلينا نحطها. ازاي ما بتعرفش؟ هي baby. الناحية دي. يلا rock. rock paper scissors shoot. Yes. يلا لازم الأول. بيقول لك كام الرقم؟ 1. Yes. لازم تدخليها مرة واحدة. Okay انا مش عارفه ازاي بس ماشي. يلا. 2. Yes. انت لازم بقى تعمل 1 1. يلا نعمل ايه؟ نسويه. يلا. يلا 3 2 1 2. لا لا يلا مش هعمل. لا مش هعمل دي. لا مش هعمل دي. اعملي واحدة يلا. انا بفكر. Yes yes yes. يلا خد. لا لا. طبعا لسه انا بقى الجاية. يلا. يلا. اخر واحدة بقى التالتة. Third. I'm so lucky and I have mine too. Yes. أنا هسد وداني. أنا هبعد. واحدة. يلا my turn. لازم تفرقع. يلا يلا. Okay, I have a plan. 1, 2. لا. مش انا قلت لك ان انا اللي هكسب؟ انت بقى روحي نضفي الاوضة وانا هروح العب بقى. يلا bye. والله كويس سينا. ها ازيكم يا جماعة؟ انا بس حبيت اقول لكم ممكن تعملوا like و subscribe و share، ولو عملتوا following على الانستجرام بتاعي ممكن تكسبوا حاجة واحدة بس من ال5 دول. استنوني.